السلام عليكم غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير ويلقاكم la vidéo تاعي كامل مهنيين ولاباس عليكم يا رب العالمين. اليوم خياتي جيتكم ب un mélange بزاف شباب كما راكم تشاهدوا فيه في الصوره، لون بزاف شباب، surtout اللي راهم دايرين les mèches. هنا هذا ال mélange يعني شوفوا البنات يغطي الشيب، هنا اللي عندهم الشيب في شعرهم هذا ال mélange راح يغطي لك الشيب تماما، يعني راح يغطي لك الشيب تاعك نسبه 100%. وهنا الاخوات ايضا وراح يخرج لك يعني la couleur تاعو تخرج لك بزاف شابه، تخرج لك فاتحة. هنا اللي يحبوا يعني شعر فاتح وفي نفس الوقت يعني يغطي لهم الشيب، هذا ال mélange حيغطي لك الشيب وحيخرج لك la couleur بزاف شابه. ايضا هنا هذا ال mélange ايضا راح يجي على صحاب les mèches، هنا اللي راهم دايرين les mèches يعني la couleur تاعهم يعني تاع les mèches ما خرجت شابه ولا les mèches تاعهم بداو يحولوا، يعني هذا ال mélange راح يخرج لك تحفة كيما راكي تشوفي فيه يعني في الصورة، راح يخرج لك بزاف شباب. تروحي يعني خاصة ايضا اللي راهم يعني عفوا اللي راهم les mèches تاعهم هابطين لهم ايضا. هنا شوفوا يعني وين كاين les mèches راح يخرج لك كيما راكي تشاهدي فيه في الصورة، وفي la racine راح يخرج لك في اللون العسلي بزاف شباب، يعني راح يخرج لك متناسق مع اللون تاع la couleur اللي حتخرج لك في les mèches مع la racine، راح يخرج لون متناسق وبزاف شباب. نروحوا البنات لل mélange تاعنا واش فيه. قبل ما نبداو في ال mélange خياتي اللي وصلت هنا ومازال ما اشتركتش نقول لك اشتركي حبيبتي وفعلي زر الجرس هكذا باش يوصلك كل جديد، وخلوا لي j'aime خياتي، ال j'aime هو اللي راح يطلع لي la vidéo. ونبداو بال mélange تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله، ونروحوا لل mélange تاعنا واش فيه. البنات جبت لكم اليوم انا في الاندريا دوتي، نتوما تقدروا تستعملوه في اي ماركة راكم حابينها. نروحوا اللون الاول اللي هو 8.0، 8.0 اللي هو اشقر فاتح، اشقر فاتح. كما قلت لكم خياتي عندنا علبة كاملة من رقم 8.0 اللي هو أشقر فاتح، ندو منه علبة كاملة. عندنا الرقم الثاني اللي هو رقم 8.1، 8.1 اللي هو أشقر فاتح رمادي، راح ندو منه نصف علبة. عندنا نصف علبة، عندنا علبة من رقم 8.0 ونصف علبة من رقم 8.1. راح ندو معاهم l'oxydant، هنا ندو قارورة ونصف قارورة oxydant. البنات هنا راح ندو 20 volumes، ماناش رايحين ندو 30 volumes لأنه déjà شعرنا راهو فاتح. وكما ايضا قلت لكم هنا لصحاب les mèches هذا عفوا لصحاب الشيب، هذا ال mélange راح يغطي لك الشيب يعني بنسبة 100%. ديريه وعينك مغمضين، ديريه مع 20 volumes كما راني نقول لكم، يخرج لكم اللون بزاف شباب وراح يغطي لك الشيب تاعك بنسبة 100%. خاصة هنا اللي عندهم الشيب العنيد راهم يعانوا بزاف من الشيب، هذا ال mélange البنات ديروه على ضمانتي راح يغطي لكم الشيب تاعكم تماما وحيخرج لكم la couleur بزاف شابه. وهنا اصحاب les mèches ايضا قلت لكم ندو قارورة ونصف قارورة تاع oxydant 20 volumes، ما ندوش 30 volumes لانه déjà كما قلت لكم شعركم راهو فاتح، ما نسحقوش نزيدو نفتحوه. هذا هو ال mélange. نروحو نخلطو ال mélange تاعنا، نخلطو الصبغتين مع بعض، نخلطوهم مليح مليح، نحطوهم في ال bol تاعنا ونخلطوهم مليح مليح البنات، نخلطو الصبغه تاعنا مليح باش نروحو نزيدو لها l'oxydant. كي نزيدو l'oxydant ايضا نخلطو حتى نتحصلوا على خليط كريمي ونروحو نطبقوه على يعني على الشعر، نروحو يعني نطبقوه من الجذور حتى الاطراف مرة واحدة، يعني ما ناش رايحين نخلو الجذور لانه اصلا الصبغه ما ناش رايحين نخلوها بزاف على شعرنا. هنا اللي عندهم الشيب من الافضل يعني تخلوها حتى نصف ساعة ولا 40 دقيقة هكذا باش تضمنوا باللي الشيب تاعكم راح يتغطى لكم تماما. وهنا الاصحاب les mèches اللي راهم دايرين les mèches يخلوها 20 دقيقة فقط البنات، خلوها 20 دقيقة ما تخلوهاش اكثر لانه راح تخرج لكم يعني déjà كيما قلت لكم شعركم déjà راهو فاتح، رانا نحوسو نزيدو يعني نفتحوا دوك les mèches ونبهوهم. هذا ما كان تخلو لهم، ما تخلوش يعني ما تخلوهاش تطول في شعركم، 20 دقيقة وتروحوا تغسلوا شعركم مباشرة وراح تتحصلوا على هذا اللون الرائع، يعني حتحصلوا على لون بزاف شباب البنات كيما راكم تشاهدوا فيه. جربوه البنات هذا ال mélange وادعوا لي معاكم، ماني عارفه بلي راح يخرج لكم بزاف شباب وراكم رايحين تفرحوا به، خاصة يعني راهو جاي يعني العيد ويبداو الكوارث تاع les mèches ويبداو. بداو الكوارث تاع الصبغات. ان شاء الله بربي البنات راح يعني منا للعيد ان شاء الله راح نشارك معكم بزاف تاع les mélanges، بزاف تاع الوان، ان شاء الله راح نفيدكم بهم. انتم ما عليكم غير تحطوا لي j'aime وديروا لي اشتراك في القناة هكذا باش يوصلكم كل جديد لخياتي، وبارطاجيو la vidéo فضلا وليس امرا مع الاحباب ومع يعني الصديقات هكذا باش تعم الفائده. نلتقي في فيديو اخر، في mélange اخر ان شاء الله. مع السلامة حبيباتي.